دونك دابا غادي نشوفو ليكزارسيس 10. ليكزارسيس 10 هو عبارة على دي طابلو، يعني كيفاش نقدو نانسيريو او بيان نديرو لا كرياسيون ديال واحد طابلو في لاباج ديالنا. تيقولك لو طون اللي تكون باغي دير لا كرياسيون ديال واحد طابلو، خاصك تكومونسي بواحد لا باليز اللي سميتها تيبل وتسالي بسلاش تيبل. حنا عارفين بان لي طابلو ديالنا راهما كيتكونوا من دي ليني او ميم طون دي كولون او ميم طون دي كولون. كيقولك هاد لا باليز تيبل كونتيان واحد لا باليز سميتها تي ار سلاش تي ار اللي كتعني تيبل رو او بيان العدد ديال لي لين اللي غادي يكونوا عندي في الطابلو هذا. مثلا انا بغيت ندير 3 ديال لي لين في الطابلو هذا، واحد جوج ثلاثة. دابا فاش حطيت 3 د المرات تي ار واحد و تي ار جوج و تي ار ثلاثة، كأنني حطيت طابلو كيتكون من 3 ديال لي لين. حنا عارفين بان كل لين كيكونوا فيه دي سيلول او بيان دي كولون. دابا مثلا انا بغيت لا لين الاول يكون مقسم ليا على ثلاثة ديال لي سيلول او بيان 3 ديال لي كولون. غادي نحط 3 ديال المرات تي دي سلاش تي دي. 3 ديال المرات خاصني نحط هاد لا باليز اللي سميتها تي دي سلاش تي دي اللي كتعني سيلول او بيان واحد لا كولون. دابا عاوتاني بغيت نفس العملية في لا لين الثانية تي دي سلاش تي دي، نعاودوها 3 د المرات واخيرا نعاودو نفس ليكزامبل. نحط مثلا رقم واحد واحد واحد. هذا مثلا لا لين تاني جوج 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 اي انسويت ندير ثلاثة ثلاثة اي تخوا. ندير انغيستري، نجي نيكزيكوتي هاد لاباج هادي. شنو غادي نلقى؟ غنلقى بان الطابلو ديالي راه هو هذا، هو انما ما باينش على شكل تيبل، ما كيبانش على اساس انه طابلو. علاش؟ حيتاش خاصني نجي غير لهنا ونزيد واحد الاتريبيوت، واحد الاتريبيوت يعني في هاد البلاصه هادي خاصني نزيد واحد الاتريبيوت اللي شنو سميتها بوردر. سميتها بوردر، ونقول له مثلا هاد البوردر هذا يكون كيساوي جوج. انجستري اي بوي اكتواليزي اي فوالا، هذا هو الطابلو ديالي. شنو درت في الاول؟ حطيت داك لاباليز اللي سميتها تيبل سلاش تيبل. حنا عارفين بان الطابلو كيتكون من دي لين او ميم طون دي كولون. ها انا في الاول حطيت لا لين الاول. دابا هذه الاولى اللي كتشوفوا حداكم، عفوا هذه الاولى راه هي داك تي ار ان هذه. دونك هاد لابارتي هادي الاولى راه هي تي ار، يعني لا لين الاول. هاد لابارتي اللي فيها رقم جوج راه هي تي ار الثانيه اللي درت. اما هاد لابارتي اللي فيها رقم ثلاثة هي داك تي ار ثلاثة اللي درت. وهادو اللي كتشوفو هنايا ها هو السيلول رقم واحد، يعني هو داك التي دي. هذا هو التي دي الثاني، هذا هو التي دي الثالث اكسيتيرا. يعني فاش بغيت نصوب واحد الطابلو كيقولك خاصك تكومونسي بهاد لاباليز اللي سميتها تيبل وتسالي بهاد لاباليز اللي سميتها سلاش تيبل. تيقولك الطابلو ديالك خاصك تعرف شحال العدد ديال لي لين اللي غادي يكونوا فيه. مثلا الا كان غادي يكون عندي 4 ديال لي لين، فراه خاصني نحط هاد تي ار سلاش تي ار 4 ديال المرات، وبهذا كنكون يلاه رسمت 4 ديال اللينين في الطابلو ديالي. وحنا عارفين بان كل لين كيتكون من دي سيلول. بحال دابا هاد لا لين الاول راه فيه 3 ديال لي سيلول، ها واحد ها جوج ها ثلاثة. وكذلك هو مثال في لا لين الثاني، وكذلك هو مثال في لا لين الثالث. غير في لي طون اللي كنكون باغي نحط داك لي كولون او بيان هادوك لي سيلول، يعني هادوك التقسيمات اللي انا قسمت بهم داك لابارتي الاولى او بيان داك لا لين الاول في الطابلو، خاصني نحطهم في وسط لاباليز اللي سميتها تالي. مفهوم؟ دونك دابا غادي نشوفو لينونسي ديال ليكزارسيس ديالنا.
دونك غادي نصوبو كيف حال داك الطابلو اللي عندنا. اللي ملاحظ هو انه عندنا كيف حال دي فيوزيون، يعني بحال دابا عندنا مثلا داك راه واخده ليا جوج ديال لي سيلول. فاول حاجه شنو غادي ندير؟ غادي نجي لهنا ونحط رقم ندير اونغيستري. من بعد غادي نرجع لاباج ديالي وندير اكتواليزي. غنلقى بان راه هي هادي مزيان، ولكن في ليكزارسيس ديالنا راهما حطوها هنا جوج ديال لي سيلول. يعني شنو خاصني ندير؟ خاصني نجي لهنا ونزيد واحد الاتريبيوت اللي سميتها رو سبين كتساوي انا شحال من سيلول باغي ندير الفيزيون بيناتهم. باغي ندير الفيزيون بين جوج ديال لي سيلول، يعني هاد مع هاد جوج، يعني جوج ديال لي سيلول. انا غادي نحط رقم جوج اونغيستري من بعد اكتواليزي لاباج. ولكن اللي ملاحظ هو ان هاد رقم جوج خرجت لي هنا. علاش؟ لانني فاش درت الفيزيون اونتر هاد جوج ديال لي سيلول كان خصني اوبليغاتوارمون نجي لهنا ونحيد هادي، لانني ديجا فيزيونيت هاديك لا سيلول. دونك من بعد فاش غادي نرجع لاباج وندير اكتواليزي غنلقى بانها رجعات عاديه جدا. دونك من بعد شنو عندي داك حرف بي و سي، يعني غادي نجي لهنا ونحط بي ديالي نونسويت عندي حرف دي. وانما اللي ملاحظ هو ان دي واخده هاد ثلاثة ديال لي سيلول، ثلاثة واحد وجوج ثلاثة، خاص نورمالمون تكون فيها دي. يعني خاصني نجي لهنا ونحط دي ونقول له هاد المرة هادي رو سبين يساوي ثلاثة اونجستري. باش غادي نرجع لاباج ديالي ندير اكتواليزي غنلقى بان دي راه خدت ثلاثة ديال لي سيلول، وانما رقم جوج و ثلاثة خرجوا زايدين. علاش؟ لانني لو طون اللي تندير الفيزيون اونتر واحد العدد ديال لي سيلول راه خاصني نحيد داك العدد اللي درت له الفيزيون بيناتهم. درت الفيزيون اونتر جوج و ثلاثة راه خاصني هنا نجي نحيد رقم جوج اون ميم طون هنا نحيد رقم ثلاثة ومن بعد ندير اونجستري. نرجع لاباج ديالي ندير اكتواليزي غادي نلقى الطابلو ولا كيف حال هاكا. دابا شنو خاصني ندير؟ خاصني نحط داك الرقم وبيان خاصني نحط داك لتر سي. دونك لتر سي خاص يكون في هاد البلاصه هادي اونجستري. نرجع لاباج ديالي وندير اكتواليزي. شنو بقى دابا؟ بقى رقم او، وانما هاديك او راها فيزيون اونتر جوج ديال لي سيلول، وانما هاد المره هادي ماشي فيرتيكالمون. لو طون اللي كنا تنديرو الفيزيون بداك الرو سبين كنا كنديروها فيرتيكالمون، يعني بهاد الطريقه هادي. دابا حنا بغينا اوريزونطالمون. يعني شنو خاصني ندير؟ خاصني نجي لهنا عاود ما ندير رو سبين ندير كول سبين كيساوي جوج، وهنا نحط مثلا او. طبعا خاصني نحيد هادي لانني ديجا غادي ندير فيزيون اونتر جوج ديال لي سيلول. اكتواليزي اي فوالا غادي نلقى بان الطابلو ديالي كيف حال اللي عندنا تما في لينونسي.